السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في قرآنه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. دين إسلام ورترى حقيقة مزي نصا حقيقة مزي سيكولاريزم مطرب جيغوين مغتون مسلمان نام تاكيليو تارد ديلم مزي ديموكراتيك سيستم وري بشاش غورنيا زيان كفري الله تعالى قرآن مزي خودي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. أرجوية مزي فأولئك هم الظالمون. أرجوية مزي خودي فأولئك هم الفاسقون. يعني ترى كافر ترى ظالم ترى فاسق زي ترى الله زمين مدي الله قرآن رول ليري حكومت نغري تولي عارين ليدر هنو سادون عارل مناسب نوبو زي ليدر كل كلام الله ري انكار غري عارين ليدر كل هنو سادون هنو تي عارل بالا نوبو نتيجة بالا نو نديبو زي ترى نكي عارر قوم الله بليري مناسب ليدر نوي الله دال الرسول الطريقة ري فولو نغري أجر دين مزي روانجا شمازت بشابشي دولا بدولا فنتي أردكيتي تعجب لقدين دلا مصيبة كل دروازة مزي كتكدار أدي أربيتون دور كان مصيبة نامدي women empower خدي جنسيان يعني ما يهوين كلوري حكومة غريبر سيرم مدبوغرا يعني حاكم بنا فيقدين هجيو دورك كم فيروسي بشي دكتور ساتيان هو فردكي ما يهوين دري مونتولة جديه زيان بشي غلط حديث مداسدي أقوم دنشو زكوم الرحبر ما يفول أقوم دنشو زكوم الرحبر ما يفول عار الله بليري بهتر فاطل لي قرآن رفض حديث رفض زيان رسول صلى الله عليه وسلم عار دهيدي جيغوي أطلعي عار كوموري مزجيت نوب الله بلي عار تصحيح ليدرشيب فر تولي زنا فريبو أقوم غلط فتم مزن نازيب الله بلي سوي مانشوت تمونتو أي خطأ هوي فرا فريبو ترار أدبوكسي غوري فرا فريبو أي أونراري أيد توانو تهوشياري غوري مستقبل توانت تو باسي فري بالله يويت تو يري لبا دعوت ديري ار فيديو ريم مدشاش غرير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.